إذا مشاهدينا قناة مومنت تي في، مرحبا بكم معنا اليوم في حلقة جديدة مع ماجدة نوتريثيرابيوت أو صيدلانية معالجة بالتغذية. اليوم غادي نهضروا مع ماجدة على كيفاش نقدروا نقويو المناعة ديالنا وحنايا كنعيشوا هاد لا بيريود ديال الكوفيد وديال فصل الشتاء داخل علينا. مرحبا بك ماجدة في مومنت تي في. اهلا وسهلا سعاد، شكرا على الاستضافه. مرحبا بك ماجدة. اول حاجه بغينا نقولها للمشاهدين ديالنا كيفاش نقدروا نقويو المناعه ديالنا. باش نقويو المناعه ديالنا غادي نبدا بواحد الحاجه مهمه وهي لا كرونوبيولوجي، يعني ان خصنا نحترموا واحد الايقاع البيولوجي ديال الجسم ديالنا. باش نحترموا هذا الايقاع البيولوجي خصنا نعطيو التغذيه اللي كنعطيو للجسم ديالنا، خصها تحترم واحد لي زور بريسيز، واحد لي روبا بريسي في اليوم. اول حاجه خصنا في الصباح تكون عندنا واحد الطاقه، واحد الانرجي، واحد لونفي ولا كونسونطراسيون، التركيز. باش يكون عندنا هذا الشيء خصنا لو سيرفو ديالنا يفرز واحد المواد اللي هي الدوبامين اللي هي لا نورادرينالين. وباش نفرزوا هذه المواد خصنا المواد الاوليه ديالهم، يعني خصنا نعطيو للجسم في الفطور في لو بتي ديجني واحد الماده اوليه اللي كتعطي بروتينات اللي كيعطيو هاد لي نيورو ترانسميتور. هنا غادي ندوزو للتغذيه اللي خصنا باش نقويو المناعه ديالنا. هذه التغذيه هذه بعدا غير كنحترموا لا كرونوبيولوجي وكنحترموا واحد لا ريبارتيسيون ديال لي كالوري، توزيع السعرات الحراريه في اليوم، باش الجسم ديالنا كيكون مساير، تكون عنده واحد الطاقه اللي كتساير المجهود باش ما كيتعبش، وباش لان التعب والنقص في الطاقه تينقص لنا في المناعه. هذه هي لو ميساج اللي بغيت نوصل، ان الطاقه خصنا نحافظوا على الطاقه ونعطيو المواد اللي كيعطيونا الطاقه باش ما نهبطوش المناعه في الجسم. الطاقه كنحافظوا على المناعه. يعني ان الفطور والغداء خصهم يكونوا غنيين بالبروتينات اللي هما المواد الاوليه ديال لي نورو ترانسميتور اللي كيعطيونا الطاقه. والعشاء في الليل خصنا يكون ان روبا فيجيتاريان نباتي، لان لورغانيزم il répare pendant la nuit. الجسم كيصلح التعب والسموم والالتهابات اللي تراكمت لنا في اليوم بالتعب ديال اليوم، باش كيكون واحد النوم مزيان اللي كيصلح لورغانيزم وكينوض الواحد في الصباح اون فورم باش ما كتنقصش المناعه. نفطروا بالبروتين، يعني الفطور ايكيليبري، نبداو عاود بالفطور مزيان، يعني الخضروات لي فيكولون، يكون غوبا ايكيليبري، لي بروتين، ولكن نتفاداو لي بروتين سورتو لي بروتين انيمال بالليل باش لو كور il répare. وطبعا مادام كاين يعني التغذيه اللي خصنا ناكلوها باش نقويو المناعه، كاين ايضا التغذيه اللي خصنا نتفاداوها باش نحافظوا على المناعه ديالنا. خصنا بزاف ديال الحوايج اللي خصنا نتفاداوهم اللي تيهبطوا المناعه. وغادي نبدا بعدا بالبدايه، لان اول حاجه باش كتكون عندنا مناعه مزيانه هي خصنا نتهلاو في الامعاء ديالنا، لانه هما الحاجز الاول للدفاع عن الجسم. يعني لان عندنا واحد لو ميكروبيوت، واحد لا فلورا انتستينال اللي خصها ننميوها مزيان ونغديوها، لان هي اللي كتدافع عنا، اللي كتعطينا المناعه في الجسم. وخصنا حتى الامعاء ديالنا ما يكونوش انفلامي، ما تكونش فيهم واحد كنسميوهم لي زانتستان بوغو، لان هذاك هو الباب ديال الدخول ديال لي باتوجين وديال لي زوندوتوكسين. وإلا كانت ديك لانفلاماسيون في لي زانتستان، لي نوتريمون لي بون نوتريمون اللي كنحتاجو ما كيدوزوش للدم وتيوقعوا مشاكل ديال لي كارونس وديال النقص في المناعه. تقدر تعطينا بعض الامثله في الاغذيه اللي ممتنعوا؟ نعطيك الامثله ديال الاغذيه اللي ممتنعوا عليها، بحال السكريات، لان هما الوقود ديال لي موفي باتوجين، ديال البكتيريات اللي ما مزياناش اللي كتكون في الامعاء. لي زاسيد غرا ساتوري، يعني بحال لي مارغارين، بحال لو بور، بحال لو فروماج، بحال لي فينوازري، بحال لي بيسكوي، بحال لي برودوي اوسي الترا ترانسفورمي، المواد المصنعه اللي كيكونوا فيها دي زاديتيف وتيكونوا فيها دي كولورون اللي كيديروا التهابات في الامعاء والتهابات في الجسم. هادشي كله خصنا نتفاداوه. ماجدة، شنو هما الاغذيه اللي تقوي لنا الامعاء ديالنا؟ خصنا اغذيه اللي فيها لي بريبيوتيك
اللي فيها لي فيبر الالياف. خصنا يكونوا عندنا واحد 2 à 3 زاليمون في النهار ديال هاد الاغذيه باش كنكثروا داك البكتيريات المزيانه لي بون بكتيري. تقدر تعطينا مثال؟ بحال الثومه، بحال لي زارتيشو، بحال لي اسبرج، بحال البيتراف، بحال البوارو، بحال البصله. هادو هما بحال لي غرين دو شيا، بحال زريعه الكتان، لي غرين دو لان. هادو كلهم اغذيه كيعطيونا دي بريبيوتيك. وكاين عاوتاني وخصنا نزيدو حتى الاغذيه اللي كتعطي لي بروبيوتيك بحال الكورنيشون، بحال لي ياغورت دو سوجا اونريشي اون بيفيدوس و لاكتوباسيلوس، بحال لي زيبينار اللي فيه الورقه وحده فيها حتى 800 بكتيري مزيانه للامعاء. وإلا كانوا مشاكل ديال لي كولوباتي ولا دي التيرنونس ديال لا دياري، الاسهال مع الامساك، ولا كانوا دي بالونمون، كنقدروا نعطيو دي كور دو بروبيوتيك حتى 10 مليار يو اف سي. كاينين مكملات غذائيه فيهم هاد لي بروبيوتيك، وسنديروا واحد الشهر ديال لي بروبيوتيك وعاد كنكملوا بالاغذيه باش كنغذيو الامعاء ديالنا. اذا لنا مجد هضرنا على الاغذيه اللي كتضيع لنا الامعاء او كتخسر الامعاء، دابا شنو هما الاغذيه اللي كتضيع المناعه وكتهبط المناعه ديالنا؟ كاين بزاف ديال الاغذيه اللي خصنا نتفاداو اللي كتهبط المناعه. اول حاجه هما داك لي برودوي اندسترياليزي الترا ترانسفورمي اللي تيكونوا فيهم دي كولورون، دي اديتيف، دي كونسيرفاتور اللي كيهبطوا المناعه، وذكرناهم حتى على الامعاء لان حتى هما تيخسروا لنا حتى داك لا فلورا انتستينال. حاجه اخرى هما لي غريس ترانس، لي غريس لي اسيد غرا ساتوري، هما اللي كاينين في الفرomage، في الزبده، في لي مارغارين، في لي بسكوي الترا ترانسفورمي، في لابو ديال لا فولاي، في لي برودوي ليتي. هادو كلهم خصنا نتفاداوهم. علاش؟ لان تيقويو البكتيريات، كيقويو لي بكتيري، تيقويو لهم لا باروا ديالهم. ودونك لو سيستيم ايمونيتير داك لي غلوبول بلون، داك لو سيستيم ايمونيتير فاش كيجي يحارب داك لي بكتيري ما تيقدرش يحاربهم، اللي تيكونوا تقواو. حاجه اخرى اللحوم خصنا نقللوا منها. ما غاديش نقول الناس رجعوا فيجيتاريان ولا قطعوا اللحوم، ولكن اون دوا ريكادغي اللحوم بما فيها اللحوم البيضاء واللحوم الحمراء. علاش؟ لان اللحوم فيها واحد الماده هي سميتها لاسيد اراشيدونيك اللي هو لو بوين دو ديبار، هو الماده الاوليه ديال لي ميدياتور د لانفلاماسيون، الوسطاء ديال الالتهاب. لان ملي تناكلوا اللحوم راه مده ساعات كيبقى في الجسم ديالنا واحد الالتهاب اللي تيخص الجسم يحاربه. دونك فيه هذه الماده لاسيد اراشيدونيك، فيه واحد لاسيد اميني اللي سميتو لا لوسين كي لو بوين دو ديبار حتى هو ديال لانفلاماسيون. فيه لي باثوجين، فيه لي زوندوتوكسين. دونك خصنا نقللوا من اللحوم، اللي يقدر يدير غير مره ولا جوج في السيمانه، ونقدروا نمشيو حتى المره في الشهر، من غير بيان سور لي زونفون لي اون كرواسونس، لا فام انسانت، المراه اللي عندها دي ريغل ابوندونت ولا عندها لانيمي، هذه خصها ولا بد تاكل اللحوم. ولكن من غير هاد الناس هادو ولا بد خصنا نقصوا بزاف من اللحوم. حاجه اخرى هما لي برودوي ليتيي. لي برودوي ليتيي فيهم حتى هما ديك الماده لا لوسين، واحد لاسيد اميني اللي هو لو بوين دو ديبار ديال لانفلاماسيون ديال الالتهاب. فيه لي اسيد غرا ساتوري اللي حتى هما ذكرناهم تيقويو البكتيريات. حاجه اخرى اللي حتى هي خصنا نتفاداوها هما السكريات، يعني داك لي سكر اجوتي، لي سكر ترانسفورمي اجوتي اللي تيكونوا السكر اللي كنزيدوا في الماكله، لي بسكوي. ما كنهضرش على السكر اللي في الفخوي اللي كيكون معاه الالياف وما كيعطيناش ما كيطلعناش لا غليسيمي اون بيك في لو سون، لان داك الالياف تيخليو داك السكر كيدوز بشويه لو سون. دونك ما كتطلعش لانسولين لان لانسولين سي ان فاكتور دو كرواسونس تيمورال، سي ان فاكتور ديال لي كانسير، سي ان فاكتور دو ستوكاج. خصنا ما يبقاش يطلع اون بيك، يطلع بشويه. هي ماده ضروريه في الجسم، ولكن ما خصناش داك لي بيك دو غليسيمي اللي كيطلعوا لنا الانسولين اون بيك. دونك السكريات خصنا نتفاداوهم. علاش؟ لان هما الوقود، هما لو كاربورون ديال لي بكتيري، ديال لي ميكروب. يستعملوهم لي ميكروب باش يتكاثروا ويتوالدوا. و اون بليس السكريات شنو كيديروا؟ لان الجسم ديالنا كله فيه الوظائف ديالو تيقوموا بها بروتينات بحال لي زنزيم، بحال لي نوروترانسميتور. هادو كلهم الا طلعت لا غليسيمي بزاف في الدم ملي كناخذوا السكريات
داك لا غليسيمي كدير واحد لا غليكاسيون، يعني كتلصق في داك لي بروتيين اللي عندنا في الذات، كتبطئ الوظائف كامله ديال الجسم، منها الوظائف ديال المناعه. يعني سبحان الله غير السكر يقدر يدير فينا هادشي. معلوم. دونك خص الواحد هادشي كله يرد له البال ويتفاداه. اذا ماجده هضرتي لنا على التغذيه اللي كتهبط لنا المناعه، دابا واش هي التغذيه اللي كتطلع لنا المناعه؟ التغذيه اللي كتحسن لنا في المناعه وكتطلع لنا المناعه هي بما ان هضرنا على ان خصنا نتفاداو لي زاسيد غرا ساتوري، حنا ماذا بينا هاد لي زاسيد غرا ساتوري اون لي رومبلاس باش بلي زوميغا 3. هاد لي زوميغا 3 حتى هما دي زاسيد غرا ولكن كي سون اوكسيدابل وفلويد، يعني وسنسيبل، يعني الى داك لان لي باروا د الخلايا ديالنا كلها دي ليبيد دي فوسفوليبيد، لو سيرفو كذلك. دونك الا داك لي زاسيد غرا ساتوري بشويه كان نرومبلاسيهم بلي زوميغا 3، تيرجعوا لنا لي زيشونج سيلولير ساهلين، يعني التبادل ما بين الخلايا سهل، الطاقه تترجع سهله، وسورتو داك البكتيريات داك الميكروبات اللي كيقيسونا تيستعملوا داك لي زوميغا 3 باش كيصنعوا لي باروا ديالهم كيف قلنا. دونك تيرجعوا حتى ديك لا باروا كترجع بلو فلويد وكترجع سهله باش السيستيم ايمونيتير، النظام ديال المناعه يقاوم داك الميكروبات. فين نقدروا نلقاو الاوميغا 3؟ الاوميغا 3 تنلقاوه في لي بواسون، خصنا نستهلكوا حتى لواحد 3 مرات 2 حتى 3 المرات في السيمانه لي بواسون. الا كانوا لي بواسون بريداتور، داك لي بواسون الكبار بحال السومون بحال الطون بحال لا دوراد بحال هادو كلهم دي بواسون بريداتور اللي تيكونوا مالوغوزمون نقدر نقول لك الواحد خصو يمكن له ياكلهم كل نهار، ولكن يسون بوليو بلي ميتو لوغ، حيت لي ميغ دابا سون بوليو بلي ميتو لوغ. دونك سنقولوا لي بواسون بريداتور غير 2 حتى 3 المرات في السيمانه. باغ كونطخ لي بتي بواسون بحال لي ارون بحال لي ساردين بحال لي زونشوا بحال لي ماكرو نقدروا نستهلكوهم كل نهار بدون حتى مشكل، بالعكس كيقويو لنا لي زوميغا 3 في الذات. كاين لي غرين دو شيا كي سون تري ريش اون اوميغا 3. الواحد غير يفو لي ترونبي دون لو، دونك خصهم يفزقوا باش ما يديرولناش لي بالونمون، يفزقوا شويه في الماء عاد كناكلوهم. كاين لي غرين دو لان ولكن يفو لي بغوايي باش نقدروا ناخذوا لي زوميغا 3 اللي فيهم. الا بدا كيتطحنوا سريعه الكتان خصها تطحن، منين طحنوها كتبقى واحد اليومين ولا 3 ايام في الثلاجه صافي، حيت لي زوميغا 3 سون تري سونسيبل، ونبقاو نطحنوا بشويه. هادو المواد اللي فيهم لويل دو كولزا بحال دابا الزيت باش لي بريباراسيون فرواد، الواحد يدير اما لويل دو كولزا تري ريش اون اوميغا 3 ولا لويل دو لان، الزيت ديال زريعه الكتان. زيت زريعه الكتان كنخلطوها مع شويه ديال لويل دوليف ونديروا بها لي بريباراسيون فرواد لي سالاد وداكشي. من لي زاليمون من الاغذيه اللي تيقويو لنا اوسي المناعه هما واحد الماده سميتها لي بوليفينول، هما كثار في الطبيعه بزاف لي بوليفينول. لي بوليفينول كيصنعوهم النباتات باش كيحميو راسهم من لي زاجون اغريسيف اكسترن، بحال الرطوبه بحال لا سيشخيس بحال الحيوانات بحال تيصنعوا هذه الماده وكتمكنهم باش كيحميو راسهم. وحنا هذه الماده كتصلح لنا، كيمكن الجسم ديالنا يستعملها حتى هو باش كتحمي الجسم. سي انتي اوكسيدون سي انتي انفلاماتوار، كتنيطواي كتنقينا من داك الالتهاب. وهذه الماده ديال لي بوليفينول كاينه في بزاف د الحوايج في الطبيعه، كاينه في لي فروي روج تو سكي نوار فيولي بوربر بحال لي فرامبواز بحال الكاسيس بحال الميرتي بحال الرمان بحال لي فريز بحال البيتراف، هادو كلهم مواد غنيه بالبوليفينول. كاينه في زيت الزيتون في الويل دوليف، كاينه في الشوكولا نوار، كاينه في الشاي الاخضر. تنصح باش الناس ياخذوا 4 حتى 5 ليطاس حتى 6 ليطاس في النهار ديال الشاي الاخضر، لان كينيطواي الجسم اللي الالتهاب. كاينه في بزاف لي زيبيس بحال الخرقوم الكركومه، بحال الجانجون سكينجبير بحال الكلو جيروفل عود نوار،
ما فيها باس الواحد يدير خليط دائما يكون عنده فوق الطبله ديال الكركمه مع الجنجبر مع الكلو دي غوفل ويسوبودغ يغبر داكشي على الماكله كلها اللي كياخذ كتنقي الجسم من الالتهاب. وسورتو لا شي نهار دار ان اكستراك لا شويه ديال اللحم ولا شرب الحليب ولا شي حوايج اللي كيضروا لنا الجسم ما فيها باس يكثر فيهم هاد الاعشاب كتنقي الجسم سي انتي اوكسيدون سي انتي انفلاماتوار وكتطلع لنا المناعه. هادشي اللي ذكرتي لنا ماجده مزيان ولكن واش كيصلح لكل فئه عمريه ولا غير واحد الفئه معينه؟ معلوم بحال لي زوميغا 3 مهمه بزاف للكبار والصغار باسكو كتزيد في التركيز عندها بزاف ديال الوظائف. كلشي خصو يكثر من لي زوميغا 3. كاين شي حوايج اللي بحال دابا اللحوم ولي برودوي ليتي خصنا نخليهم للدراري الصغار. علاش؟ لان اللحوم الدراري الصغار مازالين اون كرواسونس خصهم لو فير خصهم لا فيتامين بي 12 خصهم لو زنك. ما يمكنناش نحيدوا لهم اللحوم بصفه عامه. ولي برودوي ليتي حتى هما الدراري الصغار لي زونفون اون كرواسونس ولي ادوليسون خصهم مازال ياخذوا لي برودوي ليتي حيت فيهم واحد لو فاكتور دو كرواسونس اللي كيساعدهم على لا كرواسونس. ولكن بحال لي بوليفينول بحال هادشي كامل اللي قلنا كيصلح للصغار والكبار. بيان سور هضرنا على لي برودوي الترا ترانسفورمي اللي فيهم لي زاديتيف ولي كولورون هادو كيهبطوا المناعه وخصنا نحيدوهم ونحاولوا نقصوهم للصغار جوستومون بيسكو جبتي هذا الموضوع ديال الاطفال لان فيهم مواد كيأثروا على المخ كينقصوا التركيز كيديروا واحد التوتر. دونك كل ما صبنا نقصوا من المواد لي برودوي اندسترياليزي الترا ترانسفورمي كل ما احسن كو سوا بور المناعه ولا بور حوايج بور الطاقه بور التركيز بزاف ديال الحوايج. يعني بصفه عامه الحوايج ماشي مزيان تو سكي الترا ترانسفورمي. ما جابش واحد الفئه ديال الناس اللي كيجي ينوض في الصباح يقول لك انا دار ريجيم واش يعني هذا الشيء ما غاديش ياثر على المناعه ديالهم الريجيم بلا استشاره الطبيب او خبير في التغذيه بحالك ولا وشنو تقدري تقولي لهاد الناس اللي كيبغيو يديروا هذا الحل كما الريجيم ولكن بطريقه خاطئه؟ دائما انا كنصح بالاستشاره ديال الاخصائيين كو سوا بور لو ريجيم ولا باش تجي تاكل شي حاجه شفتيها في انترنت ولا نصح بها شي واحد ولا قالتها لك طافوازين ولا شي حاجه. دائما الاستشاره باسكو بعدا لي ريجيم غير هكذاك بلا استشاره كيقدروا يديروا لنا نقص دي كارونس في لو كور اللي كيقدروا يعطيو امراض خايبه اخرى. دونك خص لابد الاستشاره. بحال دابا حنا هضرنا على لي زوميغا 3 لي زوميغا 3 مزيانين التركيز الطاقه انتي انفلاماتوار وكلشي ولكن بحال دابا سي كيلك شوز كي فلويديفي لو سون. بحال دابا شي واحد اللي عنده عمليه جراحيه تيخصو بليزيور سيمين افون يقطع لي زوميغا 3 ما ياخذهمش سورتو الا كان كياخذهم كمكمل غذائي لان كتجري الدم كاين دي ريسك ديموراجي. هذا عطيتك ان اكزامبل ديال شي حاجه اللي طبيعيه ولكن كتقدر دير ضرر كبير. خص دائما الواحد يستشير الاخصائيين. شكرا لك ماجده بزاف على هاد النصائح اللي عطيتينا كاملين حنايا والمشاهدين ديال قناه مومنت تي في وغادي ندوزو معاك الحلقه اخرى ان شاء الله في يوم اخر. مع السلامه. مع السلامه.